غادي نهضر عليه دابا. هذاك ال plan ديال blind date اللي داروا كواليس ما عجبنيش. انا بالنسبة ليا ما عجبنيش. واش ننتقدوا؟ ما بغيتش ننتقدوا، ولكن واش كاينين ناس اخرين ينتقدوا؟ من حقهم ينتقدوه، ومن حقك حتى انت اللي كتشوف فيه دابا تنتقدوا وتقول ما عجبنيش داك التخربيق. ولكن باش تطالب السلطة ان تدخل في حرية الاخر، هذا الشيء خاطئ. علاش؟ واحد النهار غيوقع واحد المشكل في البلاد، وحنا عارفين كيوقع مشاكل، غينوض واحد الاعلامي معين غادي يدوي لك على حقك، غادي تنوض غادي تشدو هذيك السلطة، وغادي نبداو كنغوتوا على والو. علاش؟ وحنا شنو درنا؟ حنا اصلا خولنا عطيناهم السلطة باش انهم يولوا يحبسوك على حرية التعبير. حنا الاخوان، حرية التعبير خاص تبقى خط احمر تقريبا، عاد هي اللي عندنا في هذه البلاد، وما عندناش بديك المفهوم ديال حرية التعبير اللي خاص يكون. المهم الاخوان، هذا ال story هذا مزروب وما عرفتش علاش تندير فيه دابا، غير شفت واحد ال message ما عجبنيش وخليني ندير هاد story. المهم الاخوان، سمحوا لي الا غوتوا ولا شي حاجة، كان الراي ديالي وصافي.